السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتوما على خير؟ يا ربي تكونوا على خير وبخير. تلقاكم هاد القصة ديالي بالصحة والسلامة وطولة العمر. سمحوا لي يا حبابي ما بنتش معكم هذه جوج خطرات بالوجه ديالي مباشرة صوت وصوره، لانني عيانه ما تشوفوا بس، وكنمر بواحد الظروف شوية قاسية، يعني كما كنقولوا بالدارجة ديالنا وجهي ما فيه ما يتشاف. راكم عزاز وغاليين. وكما كتعرفوا الانسان ملي كيكون عيان وفي هذا البرد ما كيكونش هذا في الشوفه ديالو هو هذاك. قبلوا عليا، الله يجازيكم بخير، وكنتمنى لكم كل الخير والسعادة والهنا، واللي مريض الله يشافيه يا ربي، لان هذا البرد جا شوية قاصح. الله يرحمنا يا ربي، وشي شتيوه تكون شي شتيوه مضخمه تحيل علينا المرض وتزيان الحياة. قصتنا اليوم قصة غريبة شي شوية، ولكن غيوقعوا فيها بعد واحد المشاكل وبعد واحد اللي غتوصل لواحد الجريمة. هاد القصة اش غنقول لكم، واش عقل الصغور، واش الطيش، واش قلت الوعي، ولا قلت التربية ديال الوالدين. تبعوا معايا هاد القصة من الاول حتى الاخر، لان منين قريت هاد القصة وعجبتني والله العظيم قلت هاد القصة خصها تكون فيلم سينمائي وياخذوا عليها الاوسكار. هاد القصة غادي نبداها لكم ديال واحد ثلاثة ديال الشبان وواحد البنت، كيفاش تلاقاو وشنو غادي يوقع ما بيناتهم. هنا غتعرفوا معايا في هاد القصة، ما نحرق لكمش المراحل. وهاد القصة من مدينة سيدي سليمان. نمشيو على بركة الله في سرد القصة. هاد القصة ديال هاد ثلاثة ديال الاولاد اللي باقي في الطيش ديالهم، نقدروا نسميوهم نقدروا ما نسميوهمش، انا المهم ثلاثة ديال العزاره كما كنقولوا وواحد البنت. هاد ثلاثة ديال الدراري، واحد سميتو نعطيوه حسن، واحد الحسين، واحد نقولوا ليه محسن. يلا عقلوا معايا مزيان، حسن والحسين ومحسن. والبنت غنسميوها مريم، سميوها مريم، نعطيوها سميت مريم. المهم بدلوا الاسماء والمناطق كما كنقولوا باش نحافظوا على شخصية القصة، المهم تاخذوا منها نتوما عبره. هاد حسن والحسن ومحسن، حسن المهم جوج خوت وواحد ماشي خوهم، محسن ماشي خوهم. عقل طيش، كبروا وصلوا لواحد المرحلة ديال بانهم صافي حسوا بجنابهم كما كنقولوا. كانوا خدامين في واحد المخبزه، هذيك المخبزه ديال كيعجنوا فيها الخبزة، كل الخبز ديال يوميا اللي كيتباع في الاسواق. كتعرفوا صحاب المخبزه كيفيقوا الصباح بكري باش كيمشيو كينوضوا كيعجنوا داك الخبز في المخبزه، يعني كيقصروا، وفي الصباح كي عاوتاني كذلك خصو يرجع للفران باش عاوتاني يقوم بالعملية ديال الفرز ديال الخبز. مهم هما خدامين ثلاثة بيهم في المخبزه، وساكنين في واحد البيت، في واحد الدار، وهذيك الدار ديال واحد السيدة، وهذيك السيدة كتكري البنات الاولاد العيالات العزاره، يعني عندها واحد الدار فيها الفوقي والتفلي، كتكريها هي للناس اللي كيكونوا هكايا ما مجوجينش، يعني ما عندها غرض قالت لك بالناس يكونوا مجوجين. المهم خصها تدخل الكرا ديالها ولا باس. هاد الثلاثة ديال الصحاب اللي جوج خوت وواحد ماشي خوهم اللي قلت لكم خدامين في المخبزه، ساكنين في ديك الدار، ساكنين مع راسهم، كيتعرف العزاره ملي كيساليو في العشية، عقل الطيش كيجيو ها القصاره ها الجمعية ها هادي ها هادي، يقولها وضحك عليها من هنا لهيه من هنا لهيه. بقاو على ديك الحال. ديك الدار فيها الجيران كي شي داخل شي خارج، هذا كره هذا ما عجبوش الحال هذا خرج. واحد الوقيته سكنت هاد البنت هادي اللي سميتها مريم، وهاد مريم كانت مجوجه ومطلقة، هي كانت كبر منهم في السن، خدامه على. وليداتها كما كنقولوا، واخا هما ما عمرهم شافوا ولادها كما كتحكي في القصة. هي عندها وليداتها، هي في تما سكنت غير بوحديتها، كتقول خدامه على ولادها وداكشي. المهم كتعرفوا البنات اليوم فاش من ولا كيخدموا، في اللي جاب الله كيمشيو ليه كيسترزقوا منه الرزق ديالهم. حنا ما كنحكموش على الانسان، ولكن للضرورة احكام وللظروف احكام. سكنت هي في ديك الدار اللي ساكنين فيها هاد الدراري هادو. هما واحد فيهم ما كانش عنده مع هادشي ديال الشراب وديال الحشيش وديال القصاير، واحد من التويميين، لانهما جوج توام وواحد ماشي تويمي ديالهم صاحبهم. رانا هما كيقصروا ملي كيساليو كيجيبوا داك الشراب الاحمر وكيجيبوا داك الاخر داك الابيض، ما نبقاش نفسر لكم لان اليوتيوب كيمنع هادشي. وكيجيبوا داك الحشيش في الاخر وكيكملوا به الفيجطه ديالهم في الليل، حتى كيضاخوا حتى كيغيبوا على عقلهم. واحد فيهم قال لهم كاين واحد الحاجة اخرى اللي بغيت نجيبها لكم راه كتطرد المجاج وهذا وهذا. بقاو تعرف الدراري بيناتهم جيبها لينا نجربوها نديرو نفعلو. وداك النهار صافي داروا داك الشيء وخرجوا على الشعور ديالهم، وولات الحيحه في الدار كيضحكوا كيطلقوا الماصه طلقوا هادي. رانا الجيران التحتانيين اللي ساكنين تحت منهم كيقولوا اللهم ان هذا منكر، اش هاد الشيء كديروا، رجعوا لله، هاد الشيء ماشي معقول، ما تحسبوش راسكم بانكم ساكنين بوحدكم، راه معكم جيران معكم هادي وهادي. المهم ديك الليلة دازت كما يعطى سيدي ربي، دازت حشموا على عراضهم، دخلوا جواهم، سكتوا، سدوا عليهم، نعسوا. صباح الصباح مشاو لخدمتهم. رانا هاد البنت ملي كتخدم حتى هي كتخدم في القهوة، وكتعرفوا هاد الخدمة ديال القهوة انسان كيخدم وكيمشي كيجي معطل بالليل. هي حره ديال راسها، حره ديال راسها بان راه كدير اي حاجة، تدخل معطلة تدخل ماشي معطلة، دير اي حاجة، هي حره، ما عندها لا راجل ولا اللي يحكم فيها. هي بوحديتها، ما كيجي عندها حد، ما كتمشي عند حد. مرة كتسمعهم طالقين الموسيقى، ناشطين ضاحكين. واحد منهم ترمى عليها، يعني ترمى عليها يعني بغاها، كيتعرض ليها، هادي اختي كي دايرة اختي هادي، باش غادي يجبدها. النهار الاول كيجبدها قال لها واش عندك حقه، بغينا شوية ديال الزيت، هذا تقاد لنا الزيت في هذا الليل، بغينا نديرو شي كاسكروط، بغينا نطيبو بيضات، بغينا هادي. قالت له واخا ماشي مشكل. هي هاديك جبدها بديك القضية، ولات معاه بالهضره بالكلاب التليفون، واخا هما ساكنين دار وحده كيتواصلوا مع بعضياتهم تراره هادي. كدور فيه، هي كتقول لي عندكم الاجواء زوينة، عندكم الجو، دايرين جو ما بيناتكم. هو دور فيها قال لها زعما الا بغيتي تنتيا اجي مرحبا بك، هذا راه بحال جلستي مع خوتك هذا. هي في الاول جاتها في شكل تدخل زعما عند ثلاثة ديال الدراري وتجلس معاهم. هي الدور فيه قالت له ايوا انا ما كرهتش، ولكن الا بغيتي اجي انت عندي. هو لقاها من جناتي والناس، هذا محسن ماشي التويمي، هذا صاحبهم ثالث. داروا فيه قالوا ليه ايوا دبرتي على راسك وهذا وهذا، شكون اللي بحالك هذا. المهم ولا كيمشي يقصر عندها الليل، كيجلس معاها كيضحكوا كيقصروا، كتعرف داكشي راكم فاهمين اشنو كيوقع ما بيناتهم. كيجي عندهم كيعاود لهم، تيقول لهم دوزت واحد الليلة زوينة، قصرت، تضحك، تنشط مع راسي كذا كذا، داكشي زوين، كيشرح لهم بالتفاصيل داكشي كي داير وهذا وهذا. ناضوا هما قالوا ليه حتى حنايا خاصنا نكونوا، حتى حنا خاصنا سيدي اللي ونسنا. مشى عندها قال لها علاش ما تجيش تجلسي معنا؟ قالت له لا انا ما يمكنليش نجي نجلس مع ثلاثة ديال العزاره، انايا دابا نتايا الصديق ديالي كتجلس معايا انت بوحديتك، الله يجعل البركة. دارت فيه قالت له ولا بغاو اللي باش يتونسوا راه عندي انا صحاباتي، ايوا نجيب ليهم نعرفهم على صحاباتي، ولا بغاو تا هما يكملوا القصاره ديالهم والزهو ديالهم والنشاط ديالهم. جا لعندهم قال لهم شنو رايكم، راه ندبر لكم على شي بنات نتوما ونشطوا وضحكوا مع راسكم، او الليل هذا والبرد هذا، او كل واحد مع وحده ونشطوا مع راسنا كاملين، ما شافنا حد. قال لهم لا اله الله عليها، قول لها تجيب لنا هاد البنات. ايوا هي دبرت لهم على البنات. اول مرة قالت لهم اول مرة غنمشيو للقهوة باش تعرفوا عليهم وتشوفوا ال caractère ديالهم وتعرفوا مع بعضياتكم، ديك الساعة دبر راسكم معاهم. هنايا عرفتهم على واحد جوج البنات، يعني هنا ولاو كيخرجوا بثلاثة او هما الاخرين ثلاثة، يعني هما ستة، ولاو ثلاثة د البنات وثلاثة د الاولاد. ولاو كيخرجوا كيغسلوا كيطرفوا كيقادوا كيمشيو للقهوة كيجلسوا كيضحكوا كيلعبوا تا من. المهم الاجواء عندهم دازت زوينة، عجبهم الحال، البنات زوينات كيضحكوا ناشطين كما كنقول. هما يدور فيها قال لها علاش اللي ما تجيش يجيوش حتى هما لتماك ونديرو قصاره مجموعين ونجلسو مجموعين، ما يشوفنا حد ما يرقنا حد، نشطو مع راسنا في هاد الدار ونضحكوا ونلعبوا، داكشي اللي غنضيعوه في القهوة نضيعوه في الدار. البنات حتى هما كانوا عندهم هاد الفكرة، حتى هما يجيو للدار ويتخشاو في الدار، ما شافوهم حد، حتى هما جاتهم من جناتي والناس. هادوك البنات اللي جاو غنعطيهم اسماء. دابا قلنا مريم اللي مع محسن، وكاينه حنان، وكاينه عائشة. عقلوا مزيان، حنان وعائشة. هاد حنان مع تويميين، وعائشة حتى هي مع الخوت، هادو تصاحبوا مع الخوت. هنايا في هاد الوقيته هادي هذيك عائشة زوينة بزاف، وعندها واحد الفورمة وعندها واحد الشعر وعندها واحد القبول، يعني اللي شافها كيحمق عليها. هنايا بداو كيجيو للدار بيناتهم القصاره هادي ناشطين ضاحكين لاعبين. هنايا محسن ترامات عينو لعائشة اللي محسن معارف مع مريم، ترامات عينو لعائشة. عائشة حتى هي ما تعرف هاد البنات د اليوم ما عندها غرض، ما عندها كبدا هي باش تقول انا تصاحبت مع هذا غادي نبقى معاه، اللي بان ليها كتمشي معاه، ولو صاحبتها غدور لها فيه. ونبينا عليه الصلاة والسلام هما كيعرفوا غير النشاط والفلوس. هنايا محسن اللي كان مع مريم ترامات عينو لعائشة، صاحب مع عائشة ولا مع عائشة في الواتساب، واخا هما كيقصروا مع بعضياتهم كاملين في ديك الدار كاملين، هو وياها بالعينين وفي الواتساب، يعني ولات عندهم واحد العلاقة بيناتهم خارجية على النطاق الجمع اللي كانوا فيه بثلاثة في الدار. ولاو كيتلاقاو مع بعضياتهم عاوتاني بلاصة وحده اخرى من غيرهم، لان عجباتو حمقاتو هبلاتو. هنايا صاحبو اللي كان صاحبو وصديقه وعشرة عمره، واللي كان هو وياه من زمان يا زمن، هما صحاب، هما خدامين في داك الفران، وهما على ماكله وحده وعلى صحبه وحده وعلى عشرة وحده. غتجي هاد السيدة هادي وغتقلب لهم الموازين. باش غتقلب لهم الموازين؟ هاد كما تنقولوا حنا راه البنات وهاد العيالات راه هما سبب المشاكل في الحقيقة. تبعوا القصة من الاول حتى الاخر، وخليو لي البصيمات ديالكم، خليو ديك التعاليق الزوينة ديالكم، الله يسهل امركم، وبارطاجيو لي هذا الفيديو. راني كندير المستحيل في هذه القناة، باغا ترجع ليا ولا باس، انا دايرة مستحيل، انا دايرة مستحيل ومستحيل ولا مستحيل مع الله. يا ربي تحل بيبان الخير على كل واحد. نرجعوا للقصة ديالنا. منين ولا هو كي يتلاقى معاها، شافوا هذاك الصاحب اللي كان صاحبها هي خو تويمي، شافو قال له كيفاش صاحبي انايا صديقه ديالي وهدايا وانت تراميتي لي عليها وهذا وهذا. قال له لا راه غير تلاقينا وحقا، وقالت لي نوصلك ما نوصلك، وتميت جاي معاها وهذا. المهم المرة الاولى صافي دربلو صافي، دار له حساسو في راسو بان زعما راه ما كاين حتى شي حاجة ما بيناتهم. هنايا البنات كيعيقوا مع بعضياتهم. رانا مريم دارت فيها، قالت لها كيفاش وليتي كتغيبي علينا على عائشة، كدارت في عائشة ما بقيتش كتجي، كتبغيش تجي للدار هذا. هنا مريم زايد معاها الزايد، لان ما بقاش عاطيها الاخر واحد الاهتمام محسن، بقاش عاطيه اهتمام، ما بقاش مايل ليها بحال اللي كان، ما بقاش كيعطيها الفلوس بحال اللي كان، ما بقاش يقول لها نقصروا ونجلسوا ونضحكوا بحال اللي كان. صافي شلطاتو عيشه ودات ليه العقل، لان جميلة وزوينه وكل ما خلق ربي فيها هو هذاك، دات ليه العقل. هي هذيك رانا قالت والو، هادي دابا مريم قالت والو، غادي نشوف هاد خينا اش كيدير. حضاتو وحضاتها، لقاتهم كيتلاقاو مع بعضياتهم. هي هذيك اش قالت لها؟ والو اليوم غادي نتجمعوا كاملين في الدار. قالت لها لا ما فيا ما يمشي، انا غنمشي للحمام انا هادي. قالت لها لا والو، اليوم بغيتك تكوني معنا في الدار ولا باس، وغادي تكوني وغادي ندخلوا لعند الدراري، ما غاديش عندي للبيت، غندخلوا عند الدراري. هنا فاش بغات دير المخطط ديالها، هذه مريم بغات دير المخطط ديالها، قالت لها واخا ماشي مشكل نجي. هنايا حنان ما جاتش، البنت الاخرى ما جاتش، شكون اللي غادي يكون؟ غادي يكونوا غير الدراري بثلاثة، وغتكون مريم وغتكون عائشة. هنايا جات، قصروا ضحكوا لعبوا تعشاو، ما خلاو ما داروا، الشراب الحشيش، المهم داك تعرفوا داكشي ديال هاد الناس كيكونوا خارجين الطريق، يعني كيديروا اي حاجة، ما عندهمش غرض حتى بحاجة، الدنيا كيكونوا مرفوعين. هنا بغات تنتقم منها، قالت اش غندير؟ ما غادي ندير، ارى ندير بدقتي ونحيدها من الطريق غير بالفن. نط هنايا كما كتقول في عند السلطات، كما وقعت الجريمة اللي غتوقع لهاد عائشة، وشكون اللي غيرتكبها؟ غترتكبها مريم في حق نفسها وفي حق هاد البنت هادي، واللي غيتشردوا فيها واللي غادي يمشيو فيها هاد الناس هادو. تبعوا القصة باش تعرفوا شنو غادي يوقع. هنايا قالت لها والو اجي، المهم دوزو داك النهار، تعشاو ما خلاو ما دارو. هنا باش بغات دير داكشي ديالها. هنا ناضت نعسو، ناضت بالليل عند هذاك محسن، هي كانت نعسه حداه. قالت له والو اليوم غتنوض، بغيت تجيب ليا ما شي حاجة تشهاتها في داك الليل. قال لها الليل هذا وهذا كيفاش غادي ندير؟ قالت له والو جيب ليا، ما عرفتش جاب ليها، بغات شي حاجة عصير بحال هكا. هي قالت مشى جاب ليها داك العصير، وهي داك العصير بغات دير فيه داك اللعبة ديالها لعائشة. شدات داكشي اللي دارت ودارتو وعطاتو لعائشة. عائشة شربات هذاك العصير ونعسات، وحسات بشي حاجة في كرشها، وبدات كتوجع لربي اللي خلقها، والكشاكش خارجه من فمها، وحتى الدم الله يستر خرج لها من فمها. هنايا ضاخو هما، شافوا داك المنظر تخلعوا، قالوا اش نديرو ما نديرو، ارا نديوها ونحطوها في الدروج وندخلو ونسدو علينا، بحال زعما غي جات عند شي حد مثلا هكايا. هنايا البنت بقاو داك التوجع ديالها وداك الحريق وداك الكشاكش وداك الدم اللي خرجت من فمها. هنايا البنت توفات. منين توفات البنت، الناس طالعين في الدروج كيلقاو البنت ميته في الدروج، كيقولوا هاد البنت عند من جات، هاد البنت فين كاينه، هادي. جاو السلطات، جاو البوليس، جاو المسائل كلها، كيلقاو البنت، هاد البنت هادي، والناس شاهدين بان هاد البنت صاحبت هاد الدراري هادو وصاحبت هاد مريم وكانت معاهم. مهم صافي هنايا ولا البحث، البنت ميته، خصنا نعرفوا البنت باش ماتت وعلاش ماتت. بداو الاجراءات، بدا البوليس كيزيروهم كيبحثوا فيهم. هنايا صافي تزيرات، بدات كتقر، لان راه البحث هذا راه ما يمكنلكش غتبقاي تكذبي، غيبداو يبحثوا فيك مالها علاش هادي، والناس شاهدين بان كانت عندك والبورطابلات وهضرت معاهم. يعني البحث ديال البوليس، بلا ما نبقى نطول عليكم في القصة، لان عرفوا بان البنت كانت مع هاد الدراري، والناس شاهدين بان هاد الدراري معاهم البنات ومعاهم هادي وهادي. هنا زيروها البوليس. اشنو كانت حطات ليها؟ الله يستر، حطات ليها الدجاج في العصير. ملي حطات ليها الدجاج في العصير بغات تنتقم منها وبغات تقتلها باي طريقه باش تحيدها من الطريق باش يبقى ليها الصاحب. هي هنايا اعترفات بالذنب ديالها، قالك اللي اعترف بالذنب ديالو لا ما بقى عليه ما يتلام. هنايا البنت مسكينه مشات عند الله، وهنا اعترفت بالجريمة ديالها، وهنا تسببات في دوك الدراري حتى هما ليهم في الحبس. لان علاش تسببات لهم في الجريمة حتى هما ومشاو فيها كاملين؟ لانهم منين البنت وقع لها هذا الشيء هزوها وحطوها في الدروج وسدوا الباب ودخلوا. يعني هاد البنت ماشي معانا، غير جات عند شي حد واقيلا وتوجعات وطاحت وسخفات وماتت، هما صحاب لهم غادي غير تسخف صافي، تتضربها الفيقه واقيلا وتمشي بحالها، تصدقات البنت ميته في الدروج. يعني هنايا ثبت بانهما عليهم هاد الجريمة وداروها كاملين، واعترفوا بنفسهم بان البنت كانت عندهم، يعني الجريمة داروها كاملين كما كنقولوا. مشاو فيها، هي خدات 20 عام ديال الحبس لان القتل، والاخرين الجوج خداو 5 سنين 5 سنين هنا، لانهم هزوها وحطوها في الدروج وسدوا الباب ودخلوا بحالاتهم، وهي خدات 20 عام ديال الحبس. لان شوفوا هاد الطيش ديال الدراري، شوفوا هاد البساله، شوفوا كيفاش كانوا مصاحبين، شوفوا اجي تصاحبي معانا، اجي دخلي عندنا، اجي هادي اجي هادي، حتى ولات جابت لهم بنات اخرين اللي باش حتى هما يزهاو وينشطوا في داك الليل، حتى ولات البنت عجباتو، حتى ولات الغيرة، حتى ولا فيها القتل، حتى ولا فيها الحبس. شوفوا هاد المنكر، شوفوا هاد الشيء اللي كيمشيو ليه هاد الشباب. هاد القصة جبتها لكم خفيفة ظريفة، هذه للعبره ماشي للفرجه. بارطاجيو ليا الفيديو الله يجازيكم بخير باش تعم الفائدة، لان هادشي اللي كنشوفوه كثر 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 بزاف، هاد الحسد والحقد اللي ولاو، هاد الضغينه اللي ولات. الله يحضر الباس كما كنقولوا. هاد المواضيع زوينة، وهي راه قصة طويلة بزاف، انا اختصرت لكم منها، عطيتكم منها غير المفيد باش تاخذوها للعبره. كما كنقولوا مشات على عيني هاد بابا، لا هي ولا الدراري اللي كانوا حتى هما كيخدموا على والديهم وخدامين في الفران، هما في الاخر مشاو للحبس وبقاو كيشوفوا بعينيهم، والبنت الاخرى مشات للروضه. الله يدير تاويل الخير، وهذا الشيء كثر في المجتمع ديالنا، ما بغيناش مازال نشوفوه. خليو لي التعاليق ديالكم في خانه التعاليق. خليتكم على خير، الفيديو الجاي ان شاء الله يا رب.